ايه. فقر اشترى فستق بربع، خوش. okay. ايه. اجته مرته لقيته يقرط بالليل نايم وجو البطانيه. قوم بي. يعطيك طيارة، مو صوتك، صوت اللي يظل. يعني بشرفكم هذا مو مطي. على هاي النكتة الزربه. السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم عندي 13,000 شدة، فراح انزل بالعالمي وراح اشوفهم، يعني اقول لهم غنوا. اذا واحد صوته زين راح اعطيه سيارة، واذا واحد صوته كلش حلو راح اعطيه طيارة. فكالعادة هذا ال ID مالتي على الشعبية، راح اسحب 3 يومية. هسه راح اسحب 3 مال الفيديو هذا، ولا تقصرون بعد ويانا، نريد ندخل ناخذ مركز حلو. هسه تاسع على اسبوعي، كفو من عندكم ما قصرتوا. وعلى العالمي 66. فاذا ما لك خلق تاخذ ال ID، تدخل هنا تروح على الشعبية وتلقاني 66، وراح اسحب على 3 يومية. ف okay هذا اني، وهسه نبوع هيك عليك. يلا دوس، هذا واحد screenshot. هذا واحد. لا الكعبة انطفى الايباد. هذا واحد وهذا واحد. ف okay يا شباب، قبل لا نفوت، اتمنى انكم تخلون like لهذا الفيديو اذا عجبكم، حطوا like، واذا ما عجبكم كيفكم بعد هم like. فهسه نفوت بالعشوائي ونشوف. والله كريم. صباح الخير. اهلا، صباح النور. شو اخباركم؟ هلا حبيبي. شكو ماكو؟ سلامتك. شباب عندي شغله. وي حبيبي. منو صوته حلو بيكم يغني؟ واحنا نريد واحد يغني. لقيت هاي الكلاوة. شوف اذا صوتك حلو طيارة تجيك حلو. واذا زين ليش ما تغني؟ والله لا تغني 300 شدة. ما اعرف اغني. وتغير حكي بيناتنا. ايش تجرب؟ احنا نعرف. لو هي الكامة قلب السحر على السحر. فاوي. ها. ليش ما تغني واعطيك هدية 300 شدة؟ ترى شقيتني شق. ما اعرف اغني. اي جرب هيك. يا اخي بس اقول لكم اشياء واحدة، ارحموا عزيزة قوم ذل من خرب. طيب ما تاكل خرب. يا بدي اغني. يا الله على راس انا كبست. يا ولد طردوني. عادي والله عادي، انا اتقبلها، طردوني. ليش؟ لا لا والله ما صح. عمي صوتك والله صوتك حلو. تصدق انت يا معود؟ والله صوتك حلو. حلفتك بامك بعد بمن احلفك؟ يا اغنية مثلا غني. انت اللي حافظها. ما حافظ اغاني انا بس. زين اوقف اوقف اوقف، خل اسالك سؤال. اي خل اسالك، انت من وين؟ انا من البصرة. هلا هلا. لك جماعة لك علي، لك كان موت على البصرة. لك يعني بصره لو ما يج حلو. اريد تغني انت بعد بصراوي، انتو اهل الكرم بعد. اهل الكرم بس مو اهل الصوت. عافية عافية. حلو والله صدق حلو. اغني بس صوتي زربه. يلا ودر انت غني غني، خليني اضحك عليك شوية. شنك يا وادي لك كان هنا. لا تطلع. طرد الدراج، طردوه طردوه ولا مو تغني؟ لا تطرد ولا لا لا لا. طي طي النجمة. اطلع برضاتك. اقول لك راح اطلع بس من تكمل تعالي دحاجك بشغله. okay okay يلا من رصدكم شباب. تفلح هلا ولا مرحبا. هلا حبيبي. ترى صوته حلو لا يضحك عليكم. ادري. ضم حبك وسط قلبي. واموت اني عليك انت. قوم بي. صوتي خرا، اول مرة اغني والكعبة طردوني يا ولد، عندي ال leader راح اطفر. والله بس هيك يعني نقعد ضحك وشقه ويغنون وهاي ونطلع. يلا عاشت ايديكم. وين رايح انت؟ انا رايح اكمل شغلي. صدق عمي خلينا ندزك دجاج. اوقف خل ادز لك دجاج أنا. يلا حبايب، تحتاجون شيء؟ حبيبي اشكرك. حبيبي حبيبي ترى. السلام عليكم حمزة، شو اخبارك؟ هلا هلا. ان شاء الله بخير. يا هلا يا هلا. هلا والله شباب. اريد منكم طلب. قول. تيمور تيمور تيمور. كعبة بدور على ربك. حبيب قلبي. شباب عندي مسابقة. اولا شباب تريد مطرب حسيني كل شيء. الصوت حلو طيارة، والصوت زين سيارة. يا الله. انا تعال. يلا يلا حمزة سمعنا. حمزة اوس جابك بنص ام ال team. قبل خل اغني. تيمور ليش ما تشحن لي؟ حبيبي والله ما عندي بس شدات هسه، ما اقدر احول لك الا شعبي. تدري من 135 انا مشترك بقناتك. اروح لك فدوه حبيبي. بس انا يلا. مو وياكم هنا. يلا خل اغني. سمعنا. طف المروحة طف المروحة. اسمع الحنجرة الذهبية. يلا. ها يا معود راح طردك. مو يم كذا. راحوا رحل راحوا رحل في رجعته ما لي امل، الوزن في حزن اكتمل، رحمتك به يا من خذيت يعني انت ذي والراح عني وانا كني الهم به لا من تحني، ما غير جور صوتي واغني واللي سمع صوتي بليته. تدور عنك تيمور، اهم شيء يكون وياك انا حبيبي. هاي سيارتين تستاهل. وين على الكعبة. يلا حمزة لازم تسمعنا. تيمور شو القضية؟ صار لي ساعة اغني انبحيت. عاد روحي. يلا see you. هلا والله. هلا والله السعودية. ما لنا سعوديين، احنا سوريين حبيب. يعني ما يصير هيجي بالحسين. صباح الخير أردن، شو أخباركم؟ أنت كيفك؟ أنا بخير دائما حبيبي. عندي مسابقة. شو؟ إذا صوتك حلو إلك طيارة. والله؟ والله، وإذا شوية حلو سيارة، سيارتين. يلا يلا غني الغنية. كيفك؟ يلا حبيبي زمان أنا كثري مراعيني، حبيبي أنت روحي فداك وخلل أمير العاشقين. بس شوف خلاص. والله حلو بس صدى شوي. يلا هذه طيارتين سيارتين. والله والله حبيبي حبيبي. يلا بعد ماكو غني. الله يسلمك حبيبي. يلا see you. حلي والله ما عندي بس شدات في الحساب حبيبي والله. يلا see you. لك دقيت باب الفرح، وقت دقيت باب الفرح دق الحزن بابي. الله عليك. حاولت اضحك كذب دمعي ملأ ثيابي، مدري يا عاتب دنيتي لو امشي مع تعبي. يا ربي ما هو كذب، بس قلبي عنده عتاب. وك من بين كل خلة مسطر عليه بكتاب. وش هالحلا يا ربي، وش حاملك بكتاب؟ بالله اريد اسألك، تصبر على فراقي؟ صدى مشكلة. باي ثلاث سيارات تستاهل. السيارة مالتي وين؟ هاي السيارة مالتك. يلا بدون هاي. قلبك اريد. صباح الخير. بالله لا تطردوني. هلا هلا بالشباب. هلا والله. لك كم واحد؟ اخبارك؟ هاي مضرطة. هلا والله، صباح الخير. بس انتم ما عارفين. صباح الخير. صباح النور، مع ان انت ال leader. صح، تبعت لي دقيقة نشوف مين هي. شو اخباركم؟ والله وافقت. هلا فيك. ايش لا تطردني؟ ال leader بيدك ها. ليش؟ لا تطردني. طيب. منو صوته حلو؟ انا صوتي مرتب. حلو. اذا بدك اذا غنيت وصوتك حلو اعطيك طيارة، واذا صوتك يعني زين راح اعطيك سيارات. صوتي مخزي والله. اسمع، اسلح وتنطيني طيارة. يلا غني غني، خليني اسمع. لا، صوتي مخزي. اذا في طيارة اني بغني لك يا عمري. والله اذا تغني اعطيك طيارة والله. غني يا عبد الله، يلا مال الله في أعطيني طيارة. طيارة. بس اذا صوتك حلو اعطيك طيارة، واذا صوتك يعني شوي لا بأس راح اعطيك سيارات. فوت عنده على الشعبية والاشياء. والله غير اذا بتعرف اذا بغني شو بصير، راح تطلع من ال team. لا لا لا، ببعث لك طيارة، ارد عليك. يلا يلا. والله. سمع. يا زلمة كفو. شو غني؟ اذا بعت لك اي شيء لعبد الحليم. عبد الحليم حافظ. ما في ورد بيطلب. ليش تضحك؟ اذا صوتك cute ليش تضحك؟ ما نغني انت نشوف. ترى في دراجة في طيارة بالموضوع. يعني. هسه ركز تطير انت من بالطيارة العراق وغني. تحط بالاردن. انت غمض وركز بالطيارة وغني يا خلاص قلبي. غنيت مقطع حلو صار. لا ما فهمنا، صرت تضحك انت. ارقص ارقص. غني له حبيبتي انت وينك من زمان. اهواك واتمنى لو انساك. يلا غني يا عبد الحليم أوه يا حافظ. غني له قارئة الفنجان. اهواك واتمنى، شو هي شو المقطع؟ واتمنى لو انساك، صح؟ يعني مقطع واحد. يلا قارئة الفنجان. وانا حافظها، اعطيني المقطع. وسوف ترجع يوما يا ولدي، يلا روح يا قلب. هيك cute ما شاء الله عليك. ها ابلع. هو انا بغني بصوت ال cute. اذا ما عادي، يعني انت مش واثقان بصوتك؟ لا. هاي الطيارة بدون غنى، يلا. والله انك كفو. حبيبي، يلا تحتاجون شيء؟ طب انا مالي. الطيارة الأميرة. شوف لك الطيارة. الفيديو، شوف الفيديو على اليوتيوب. اه ايه. طب انا ما okay. وصلتنيش طيارة، راحت علي. اعطيتك طيارة. هذا اللي كنت اغني بدأ. يلا okay. الضحك علي. انفضحت على الفاضي. هذه دزيت لك ستة سيارات. يلا اشكر. يلا. حبيبي القلب، مشكور. حبيبي. شباب، عندي مسابقة. أحا. منو صوته حلو؟ أحا. ليك ليك الشعبية تبعه. الرقم ما بعرف اقراه. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. منو صوته حلو يغني؟ ولا واحد صوته حلو، صوتنا اخرى من الخرا. شربوا شربوا. اعطيني نكتة، اعطيني نكتة. اذا حلوة راح اعطيك طيارة، واذا حلوة شوية اعطيك سيارات. طب احذر شو؟ صوت خضار. لا بدي لا طيارة ولا سيارة. طب انت اعطينا نكتة وبعطيك سيارة. اعطيك نكتة. اطلع شوف. نكتة. خلصان؟ خلصان؟ ايه بالله لا تطردوني لحظة. شوف لو ما انت مالل مثلي كنت طردتك من زمان، بس شكلك مالل كتير يعني ماشي الحال. يعني ما حد يغني هسه؟ فوت غني انت، شو رأيك؟ لا يا اخوي ما اعرف اغني. تعال. يلا راح اعطيك السؤال انت شو الشعبية من وين جايبها هي كلها؟ يلا عن شو هاد؟ هكر هكر. شو طارق اعطيه الدجاجة ال free تبعك. يلا free مو؟ اخي معي هاد نية. يلا شباب تشرفت بمعرفتكم. هلا هلا بالحبيب هلا. صباح الخير. صباح النور. انا سامع الكويتيين يعني ما يصير هيك، صوتهم حلو. Hello Pakistanis، hello hello. انت نفر كويس، انت نفر ذا صوت حلو، انا نفر سيارة طيارة. والله بناكلك يا جماعة. صباح الخير. صباح النور. شو اخباركم؟ والله الحمد لله. شباب دقيقة، منو صوته حلو يغني؟ انا امه بس نايمة. الله يحفظك. يلا يلا. هايدر انت تغني؟ انا اغني، انا مع الاسف عليه. يعني انت ذي. يلا اذا صوتك حلو راح اعطيك طيارة. يلا الطيارة. توكل. يلا. امان امان. دوس اعداد خلينا ننزل كابتن. حبي تغني لو اطفر. اطفر. اللي صوته حلو شو تعطيك؟ طيارة. شو موازيني؟ لك هلا بالملطلط، هلا بالملطلط. صباح الخير حبيبي. حبيبي اولا اسمه مطاط، مو ملطلط، مطاط. العفو. شو اخباركم؟ حبيبي ملطلط والله. الله يسلمك يا ولد. عندي هذا مسابقة. شو عندك؟ مسابقة. يلا. اللي صوته حلو راح نعطيه طيارة، وذا زين راح نعطيه سيارات، وذا ما تعرف تغني انطينا نكتة. حبيبي اسمع هاي النكتة، اسمع. اي اسمع شو تقول النكتة؟ انت مو ما تضحك. خبل. وصلت انا بالضحك. هذا منو هذا هسه راح يحكي النكتة؟ مطاط؟ مطاط. يلا توكل. طلط. وانا لا ما اريد لا دراجة ولا سيارة ولا خلفة الله عليك، خوش ولا؟ اي. الطيارات اكثر شيء عندنا الطيارات. okay كمل. ابو مهدي المهندس وين مات؟ بالمطار. من كتبه انا. حلو. خوش اسمع. الطيارة لهاي نطيها هو سوسو انا احبك بس شو اسوي؟ خذها لك الطيارة، اذا ضحكت اخذها لك. يلا okay. يلا يلا نكتة. يلا يا معود. تفضل تفضل. رهيب والله. اسمع اسمع بس خل اخذ هاي مات. يا. اللي يسموه الاستعداد، جاي يستعد. قال اكو واحد بخيل كلش كلش بخيل، ما يعطينا يعني طيارات. يعني انقص من ياسر ابو خالتي. حلو. حلو. يا ياسر ابو خالتي ايش قد فقر وهو افقر مني. اتذكر ياسر ابو الموبايلات، يا ابو المعسكرات. اي اي فقر اشترى فستق بربع خوش. ايه جته مرته لقيته يقرط بالليل نايم وجو البطانيه يقرط. قلت جاي تاكل؟ قال جاي اكل فستق. قالت له اعطيني وحده، اعطاها وحده اكلتها. ورا نص ساعة جته قالت له اعطيني وحده، قال له روح امك كل نفس الطعام. نعطيك طيارة مو صوتك، صوت اللي يظل على انك تزربه يا ولد والله العظيم مليانة. هسه عندي 8000 جد وين اوديني؟ والله افتح على صندوق كلاسيك احسن لي. لو افتح على هذا. Nice nice. لا تشلبون. هلا بالعيال. خلصنا وبس يا شباب، لان انت الفيديو صار فيديو زربة، ادري تسليك 2000 بس صار فلوس وما بيها ما لها داعي. وبس انتظرونا الفيديوهات الجاية. See you.